ما شاء الله. مجموعة من الشباب متطوعة الله يبارك. حالة جوارية كما قال لك. الجدارية الأولى، وإن شاء الله تكون فيها جدارية ثانية، ومازال جدارية ثالثة ليها. احنا ماذا بينا إذا كانت الناس متعاونة والناس تنقي عند ديارها والناس تعاون بالبنتورة، ماذا بينا كاع الشارع يروح كيما هاك. وعلاه كيما قال لك كاع الأحياء إن شاء الله كيما هاك. شاك غادي ترسم يعقوب ولا مفاجأة؟ هذا معانا اعطينا جميع مليحة مليحة. أميرة ايش تقول؟ ربي يحفظكم ان شاء الله. زينة هذه يا شيخ بالقاسم ولاقي الناس تعاوننا. ان شاء الله باه يعاونوكم، باه يعاونوكم، ماشي كاع غير باه يعاونوكم. عاونونا بنتورة حاجة ارواح غير قابلنا الدنيا وما فيها. ونقي على دارك. هذا مكي ونقي على دارك. واه نظافة كاع الناس تنقي ديارهم بان قضية البيت. ان شاء الله ربي يعينكم وربي يبارك لكم ان شاء الله، وربي يحفظكم ان شاء الله، الله يخلينا وربي يحفظ الشباب كما قلت. اهل الخير ناس البلدية.